مرحبا بكم كاملين، نتمنوا تكونوا مزيانين. جاو بزاف ناس هضروا معايا سور انستغرام على قبل لا بروسيدور كامبوس فرانس، حتى جي مونسيوني في الفيديو اللي فات باللي الا بغيتو نهضر لكم على لو باركور سكولير ولا على كامبوس فرانس وداكشي. صيفطوا لي دي ميساج في انستغرام وجاوني بزاف لي ميساج، ودونك اليوم غادي نهضر لكم على لا بروسيدور كامبوس فرانس، وغنقول لكم الحوايج اللي خاصكم ديروا، الحوايج اللي ما خاصكمش ديروا، وشنو ديروا في شنو هي لا بروسيدور ديال كامبوس فرانس. دونك اول حاجه كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، واخا مازال ما وصلناش لشي حاجه، ولكن كوميم لي ميساج اللي كيجوني سور انستغرام اي لي فيو اي تو لي كومونتير فريمون زوينين، شكرا بزاف. اي فوالا اليوم غادي نبداو لا بروسيدور كامبوس فرانس. درت لكم بزاف لي نوت باش يكون داكشي مزيان بيان ديتايي. Alors pour la procédure Campus France, donc les خاصكم تعرفوا باللي الا بغيتو تعرفوا شي انفورماسيون خاصكم تمشيو عند شي واحد اللي ديجا دايز منها. دونك باسكو انا دزت من لا بروسيدور ديال كامبوس فرانس دو فوا، اون فوا في الباك في 2018 وفي 2020 دزت من هاد لا بروسيدور دو فوا. دونك فريمون عارف على بزاف الحوايج. دونك لا بروسيدور كامبوس فرانس هي واحد لا بروسيدور اللي ني با كومبليكي، il n'est pas compliqué و il n'est pas difficile. c'est juste que les étudiants كيخافوا منها علاش حيت فيها بزاف لي ديتاي و لي شوا اللي كدير كيكونوا ديفينيتيف ما تقدرش ديرهم باغ لا سويت. دونك بزاف لي étudiants كيخافوا بزاف يديروا لو موفي شوا، وانا اليوم هنايا جيت نعاونكم باش ديروا لو بون شوا وباش تيفيتو بزاف لي زيرور اللي كيعطيوكم لي ريفو في لا بروسيدور كامبوس فرانس ولا في لا بلاتفورم كامبوس فرانس. دونك اول حاجه قبل ما تمشيو لا بروسيدور كامبوس فرانس هذه الا درتوها غتكون بارفي، هي انكم ديروا واحد لو بروجي ديتود. شنو هو لو بروجي ديتود؟ لو بروجي ديتود هو كتحطوا فيه، هو واحد المشروع بروجي اللي كتحطوا فيه شنو غادي تقراو ابري الباك كوم ليسانس ولا كوم دوك. كوم ليسانس ابري فين غادي تكملوا، واش غتكملوا في لا ميم يونيفرسيتي واش غتكملوا في ايكول. دونك بروجي ديتود كيكون فيه كاع داكشي اللي غادي تقراو ابري الباك، وكيكون غولاسيون ديال الباك ديالكم. باغ اكزومبل انا درت ان باك في سيونس ايكونوميك بور فير اون ليسانس في هذا. après je vais passer le concours passerelle pour intégrer une grande école en France et tout. المهم بروجي ديتود كيكون في هذا لو تيب. مثلا البروجي ديتود ديالي كان هو انني ابري الباك غادي ندير كلاس بريباراتوار وغندوز لي كونكور فرونسي وغنجي لفرنسا. دونك هذا بروجي ديتود. وتقدروا ديروا حتى بروجي بروفيسيونيل اللي هو كيكون شنو هي الخدمه اللي باغيين ديروا ابري القرايه ديالكم، حتى هي غتكون مزيانه. المهم قبل ما تمشيو لا بروسيدور كامبوس فرانس خاصكم تكونوا عارفين شنو باغيين تقراو كوم فورماسيون، شنو باغي تقراو زعما واش باغيين تقراو في ليكونومي دروا شيمي ولا جيني سيفيل ما كنعرفش لي فورماسيون اخرين ميديسين اي تو. دونك خاصكم تعرفوا بريسيزامون شنو باغيين تقراو شنو باغيين ديروا كوم فورماسيون باش ما تدخلوا الكامبوس فرانس وتوصل ليطاب ديال انك كتختار لي زونيفرسيتي ولي فورماسيون تكون ديجا عارف، تكون ديجا عندك اون ايدي على لا فورماسيون اللي باغي دير. كوم سا ما ديرش دو نيمبورط كوا في لي شوا، وما ديرش مثلا 7 لي فورماسيون مختلفين، ندير اون سول فورماسيون ولا دي فورماسيون اللي كيكونوا متقاربين في 7 لي شوا. المهم اول حاجه قبل ما تمشي لا بروسيدور كامبوس فرانس خاص يكون عندك لو تي سي اف ولا لو ديلف. تي سي اف ولا لو ديلف هو واحد لو تيست كدوزو باش يعرفوا لي كونيسونس ديالك في الفرنسي. دونك هما فريمون ماشي شي حاجه اللي صعيبه، ماشي شي حاجه اللي كومبليكي، سا سوفي يكون عندك غير واحد لو نيفو لي موين في الفرنسي باش يجي فيهم مزيان. خاصك دوزهم. الناس اللي كيسولوا فين غادي نقدروا ندوزوهم في لي انستيتيو فرنسي، غادي تمشيو لاقرب انستيتيو فرنسي حداكم وغادي تسولوا على لي سيشن سينون كاينين سور انترنت. غادي نحاول نحط لكم شي ليا بيدخلكم ديريكتومون لي سيشن اللي كاينين ديال الديلف والتي سي اف. لا ديفيرونس انتر لي دو هي ان لو ديلف سي ان ديبلوم كدوزو مثلا انا دوزتو في 2018 وفالابل حتى لدابا وفالابل حتى لابري. باغ كونطخ لو تي سي اف كيكون فالابل بوندون 2 ans. دونك هذه هي لا ديفيرونس انتر لي دو. واللي خاصكم تعرفوا عاوتاني على لو تي سي اف ولو ديلف انكم خاصكم دوزو وتجيبوا فيه ان نيفو بي 2. بالنسبه للديلف كدوزو ديلف نيفو بي 2، خاصكم تجيبوا فيه اكثر من 50 باش تجيبوه باش تنجحوا فيه. باغ كونطخ لو تي سي اف جو بونس حيت انا ما دوزتوش كدوزو لو تي سي اف وعلى حسب لو سكور ديالكم كيعطيكم لو نيفو. الا قدرتوا تجيبوا اكثر من بي 2 راه يكون افونتاج ليكم بارابور لي زوتر كانديدا.
الوغ هادشي اللي خاصكم تعرفوا على الديلف والتي سي اف. بالنسبه لا بريباراسيون ديال لو ديلف ولا التي سي اف تقدروا ديروها في الانستيتو فرونسي، ولكن انا كنصحكم بلا ما تضيعوا فلوسكم حتى كاينين دي بريباراسيون واعرين سور انترنت لي اون بريباراسيون غراتويت. غادي نخلي لكم لي ليان في لا ديسكريبسيون، حاولوا تهبطوا تحت غادي نخلي لكم كاع لي ليان وكاع كاع لي سيت اللي لقيت فيهم هاد لي زانفورماسيون. دونك الحاجه الثانيه من كتكون عندك التي سي اف ولا الديلف ولا كتمشي تقيد فيه، حاولوا تاخذوا هذاك لو ريسيبيسيت، هذاك لا فاكتور اللي كيعطي لكم تخبيوها، الا دوزتوا الاتيستاسيون دو ريوسيت تخبيوها، وحتى لو ديلف ولا التي سي اف حافظوا عليه. دونك هادشي اللي كاين. واحد النقطه بغيت نقولها اونتر بارونتيز، الا بديتو ديجا لا بروسيدور كامبوس فرانس، مثلا دوزتو لي ديلف حتى لديسمبر، ولا لو تي سي اف حتى لديسمبر، وبديتو لا بروسيدور ولا بلاتفورم غادي تسالي وانتوما مازال ما خديتوش الريزولتا، كتدخلوا سوا لا فاكتور اللي عطاوها لكم سوا لا كونفوكاسيون، كدوز كتدخل لا كونفوكاسيون ديال الديلف ولا الاتيستاسيون دو ريوسيت. عاد ابري من كتشد لو ديبلوم ديالك كتدخلوا جو بونس كيعطيوك لاكسي باش تدخلوا سوا للديلف سوا للتي سي اف، كتدخلوا لا كونفوكاسيون. الوغ بالنسبه للاتيود، بالنسبه باردون ليتاب الثانيه اللي هي لانسكريبسيون في لو سيت ايتود ان فرانس. دونك كاينه من ندخلوا لاتيود ان فرانس تدخلوا واحد لا بلاتفورم سميتها باستيل، وخاصكم ديروا فيها لانسكريبسيون. فريمون لانسكريبسيون فيها ساهله بزاف، خاصكم غير توجدوا التصويره اي جو كونساي ديروا الباسبور ديالكم، ما تسناوش حتى تقبلوا وتوصل لا بروسيدور فيزا تدخلوا. ديروا الباسبور ديالكم قبل الباك كومسا تكونوا هانين، ودخلوا نيت في لا بلاتفورم. تقدروا تدخلوا سوا لا كارت ناسيونال سوا لو باسبور، كتدخلوا لي بولتان ديالكم ديال بروميير اني باك دوزيام اني باك. بالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا لفرنسا ابخي الباك كتدخلوا الباك، وهذوك لي زاني ابخي الباك وخاصكم يكونوا فاليدي. صافي هادشي اللي كيطالبوا لكم حتى ليتر دو موتيفاسيون. انا كنت دفعت لا ميم فورماسيون ودرت اون ليتر دو موتيفاسيون لسبعه لي زونيفرسيتي وتقبلت. غادي نهضر على هادشي ابخي. المهم هادشي اللي كاين بالنسبه لي زانسكريبسيون. قلبت سور لو سيت، انا نخلي لكم لو سيت قدامي دابا. دونك بالنسبه لي كونديدا اللي باغيين يدفعوا ال ا ولا دي يو تي ولا ايكول ناسيونال داركتيكتور ولا انسا بروميير اني و ماستر، غادي تبدا لانسكريبسيون في لو 1 نوفمبر 2020 وغادي تسالي لو 15 ديسمبر 2020 مع 11 و 59 دقيقه. هذه بالتوقيت ديال المغرب. بالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا L2 L2 L3 master M1 ou la M2 Polytech, autres formations connectées avec Campus France comme certaines écoles d'ingénieurs et de commerce. غادي تبدا l'inscription le 1er novembre 2020 وغادي تسالي le 10 février 2021 مع 11 و 59 دقيقه بلور ماروكان. دونك هادشي اللي كاين. بالنسبه لي ديلي غادي نحطهم لكم في الانسكريبسيون. دونك حضروا مع لي ديلي. بارفو الناس كيتقيدوا كلشي ولكن ما كيفاليدوش لو دوسي ديالهم قبل لا دات اللي عاطينها لكم، جونغ لو ديدلاين. صافي هادشي اللي كاين بالنسبه للانسكريبسيون. تحضروا مع هذا، تحضروا مع لي دات، وهتدخلوا حاولوا تدخلوا داكشي مزيان واحترموا لي ديمونسيون باش تفاليدوا لو دوسي بكري وتهناو منه. دونك هادشي اللي كاين. ابخي من ليطاب ديال الانسكريبسيون كيجي لو باني دو فورماسيون. ما بقيتش عاقل لو بايمون واش كيجي جوست ابري لانسكريبسيون باش فاليدي لو دوسي ديالك ولا ابري لو باني. المهم غادي نهضر على لو باني وابري نهضر على لو بايمون. الوغ ابري كتوصل لو باني دو فورماسيون. ولو باني فورماسيون هنايا اللي هنايا فين كيديروا لي زيتيديون، كيديروا لا ماجوريتي ديال لي زيتيديون بزاف لي فوت. الوغ ملي كتوصل لو باني دو فورماسيون كيطالبوا لك الفوق، كتدخل باني دو فورماسيون كيطالبوا لك الفوق لا فورماسيون اللي باغي دير ولا لو دومين ولا جو بونس بجوج لا فورماسيون افيك لو دومين. دونك كتدخلوا لا فورماسيون ابري كيطلعوا لكم بزاف لي زونيفرسيتي. دونك انت من يخرجوا لك هذوك لي شوا غادي تحط اكوتي لو سكور ديالك في الدلف ولي نوت ديالك. دونك هنايا مثلا درتي لا فورماسيون درتي ايكونومي اي جيستيون، مثلا انا درت ايكونومي اي جيستيون، غادي نشوف كل يونيفرسيتي شنو طالبين. راه كيكونوا جوست تحت كتوركوا على بلوس دانفورماسيون ولا كتدخلوا لو ليان كتشوفوا كل يونيفرسيتي شنو طالبه. مثلا شي يونيفرسيتي كيقول لك او مينيموم ديف بي 2،
انت دير في بي 2 يلا جبتي ب 50 حيت هو على 100 50 هي 10 هي لا موين. انت جبتي دير ب 50 وما قال لك او مينيموم دير في بي 2. انا بعدا بيرسونيلمون ما غاديش ندفع اليونيفرسيتي حيت قال لي او مينيموم انا ما جبتش مزيان في الدلف بي 2. مثلا قال لك اني ان بون نيفو اون مات و اون كونطابيليتي، وانا المات والكونطا ديما نجي فيهم 10، ما غاديش ندفع اليونيفرسيتي. غنمشي لليونيفرسيتي اللي طالبين هذاك الشيء اللي كيتوالم مع لا كانديداتور ديالي، مع لي نوت ومع لو سكور ديالي في الدلف ولا في التي سي اف. دونك هذا الشيء باش خاصكم ديروا اتونسيون. والا ما كانوش عندكم لي نوت مزيانين وما كانش عندكم ان سكور مزيان في الدلف بي 2 بلا ما تدفعوا لي غراند يونيفرسيتي اللي كاينين في لي غراند فيل. دونك غتمشيو لي بيتيت فيل اصلا كيكونوا فيهم معيشه رخيصه، كيكونوا ساهلين بالنسبه للناس اللي يلا جاوا لفرنسا. وغادي تلقاو دي زونيفرسيتي باردون اللي شويه صغار اللي ما معروفينش بزاف، غادي ندفعوا ليهم وغادي تاكدوا بان هذوك لي نوت اللي عندكم وهذاك لو سكور اللي عندكم في الدلف بي 2 ولا في التي سي اف نيفو بي 2 موالم مع هذاك الشيء اللي طالبه اليونيفرسيتي. باغ كونطخ الا كانوا عندكم دي بون نوت كان عندكم ان بون سكور، مثلا كاين الناس اللي كيجيبوا سي 1 سي 2، هنايا غادي تزعموا وغادي تخلطوا شويه، غتدفعوا لي غران فيل بحال باريس بحال ليون وديروا واحد دو شو زعما اكوتي ديال دي بيتيت فيل. ديجا لي بيتيت فيل كيكونوا بارفوا زوينين حسن من لي غروند فيل، حيت لي غروند فيل ما غاديش تلقاو الكرا دغيا والمعيشه غاليه بزاف. دونك هادشي بالنسبه لو باني دو فورماسيون. ابخي ملي كنديروا لو باني دو فورماسيون بالنسبه لي شوا كيعطيكم 7 لي شوا. بالنسبه لي باشوليي عندكم 7 لي شوا بين دي يو تي و يونيفرسيتي، جو بونس 4 يونيفرسيتي و 3 لي دي يو تي. par contre pour après le bac بالنسبه لي يدفعوا الناس اللي يدفعوا L2 L3 ولا الماستر M1 M2 عندكم 7 لي يونيفرسيتي. دونك هادشي اللي كاين. الوغ ابخي من كتعمروا هادشي كامل كتمشيو كتخلصوا 2000 درهم. هي ماشي 2000، هي نورمالمون 1900 وشي حاجه بلس لي فري ديال لا بنك في كريدي دو ماروك كتعطيوهم 2000 درهم وكرجعوا لكم صافي. ديو معكم 2000 درهم سي ميو، وكديو معكم لو كود ديال ملي كتمشيو لا بنك كديو معكم لو سكرين باين فيه واحد لو كود كيكون الفوق ا دروات، واحد لو كود فيه ام شي حاجه. المهم هادشي اللي خاصكم ديو لا بنك وديو الفلوس. ابخي غادي نعطيكم واحد لو روسو، واحد مكتوبه فيه روسو كليون وواحده مكتوبه فيه كونسولا. هادو غتخبيوهم حتى النهار ديال الفيزا ضروري، حيت كيطلبوا هذيك لا فاكتور المكتوبه فيها كونسولا كيطلبوها. الوغ اون فوا كيتفاليدا لو دوسي ديالكم كيتفاليدا كلشي كيكون مزيان كدوزو ليتاب سويفونت اللي هي لونتروتيان. دونك ملي كيتفاليدا لو دوسي ديالكم ما كيبقى فيه حتى بروبليم. لو كامبوس ليكيب كامبوس فرانس كتصيفط لكم واحد الايميل اللي فيه ان كالوندري. هذاك لو كالوندري كتختاروا النهار وكتختاروا الساعه اللي غدوزو فيها وحتى المدينه اللي غدوزو فيها لونتروتيان. باغ اكزومبل انا كنت في جده كانوا كيعطيوني الرغابه كازا وحتى مراكش، دونك تقدر دوز في هاد المدن كاملين. يحاولوا تجاوبوا دغيا على الايميل حتى الا تعطلتو اللي كان الدوسي ديالكم تفاليدا معطل عاد جاوبتو نتوما معطلين وهما كيكونش عندكم بزاف ديال الشوا. بارفوا كتكون عندكم شي فيل بعيده بحال مراكش. سينو حاولوا تفاليدو داكشي بكري كلشي يكون مزيان باش يبقى عندكم لي شوا وما تخافوش من لونتروتيان فريمون فيه دو بارتي، فيه لي كيسيون اللي كيتعاودوا ديما وفيه فيه لا فيريفيكاسيون ديال لي دوكيومون اللي دخلتو. دونك نهار لونتروتيان ديالكم بريبارو مزيان لي كيسيون. غادي نخلي لكم شي ليان اللي فيه لي ديفيرونت كيسيون اللي كيتعاودوا وديو معكم اي دوكيومون دخلتو. بالنسبه للناس اللي فايتين الباك ديو معكم لو باك وكلشي. بالنسبه للناس اللي باشوليي ديو معكم لي زاتيستاسيون ديال الدلف ولا لي ديال تي سي اف. ديو معكم اي حاجه دخلتوها لي بولتان لا بييس ديدونتيتي باردون شنو عاوتاني هادشي اللي كيكون شنو عاوتاني المهم اي حاجه دخلتوها ديوها معكم ما تخافوا من والو. لي كيسيون راه كاين بوركوا لا فرانس واش هادك لقيتك في فرنسا بارفوا كيسولوكم ماشي ديما علاش جبتي هاد لا نوت، علاش عندك هاد النيفو هابط في هاد لا ماتيير، علاش ما جبتيش مزيان في الدرف ولا في التي سي اف. دونك هادو هما لي كيسيون اللي كيتعاودوا بزاف وما تخافوش منهم، راه فريمون دي كيسيون اللي كاينه لا ريبونس ديالهم الا بريباريتو ليهم. اون فوا كتساليو لونتروتيان كيجي ليطاب الاخرى اللي هي كتسناو لي ريزولتا. لي ريزولتا نورمالمون كيكونوا اونتر ماي اي جويي.
دونك هنايا غادي نجيكم سوا دي اكسبتاسيون سوا دي ريفو. تقدر تجيكم اكسبتاسيون وحده بين 7، تقدر تجيكم 3، بارفوا تقدر تجيكم اكثر من 3. مهم على حسب لا كانديداتور ديالكم. الا تبعتوا النصائح وقلبتوا على لي فورماسيون ولا لي زونيفرسيتي اللي كيتوالموا مع لي كانديداتور ديالكم، راه سيغمون غادي تجيكم على الاقل فورماسيون وحده، وان شاء الله غادي تجيكم على الاقل اكسبتاسيون الا فريمون قلبتوا على كل يونيفرسيتي شنو طالبه وداكشي اللي عندكم تحطوه اكوتي. الوغ بحال هكا غادي نكونوا سالينا لا فيديو. كنتمنى تكون عجباتكم وفاتكم واخا غير شويه. الا عجبكم هذا الكونسيبت ديال الفيديوهات خليو ليا في لي كومونتير وبروبوزيو عليا شي حوايج نهضر عليهم. الا بغيتو نهضر على لو باركور سكولير ديالي كيفاش انا دابا كنبقى في غراند ايكول دو كوميرس، لا بروسيدور فيزا، خليو ليا في لي كومونتير ولا جيو عندي سور انستغرام، نخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون. وان شاء الله غادي ندير لكم فيديوهات كثار. مازال ان شاء الله جايين دي فلوغ وجايين دي تشالنج. الا بغيتو تشوفوا هادشي تابوناو، خليو ليا لايك وبارطاجيو لا شين مع اصحابكم، سورتو الناس اللي عندهم الناس اللي عندهم اللي باغيين يكملوا قرايتهم في فرنسا. وبحال هكا نكونوا سالينا بون كوراج. وان شاء الله ما تنساوش، ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. وما تنساوش هذه اونتر بارونتيز، الا ما داش الله الخير في هذا العام باش تجيو فرنسا ان شاء الله العام الجاي. باغ اكزومبل انا ما قدرتش نجي لفرنسا ابخي الباك ديريكتومون، جيت لفرنسا ابخي 2 من الباك وجيت شي حاجه اللي احسن. دونك الله كيدير غير اللي فيها الخير، وان شاء الله تقبلوا هذا العام. اي بون كوراج ونشوفكم في الفيديو الجاي. يلا بيزو.